بسم الله على بركة الله. السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا بكم معنا في فيديو جديد ونهار جديد كالعادة. هنا كما كتلاحظوا ما بديتش اليوم من الزيتون، بديت من هنا من عند العنب والحامض والليمون والكرم. اول حاجة غنقول لكم ما تنساوش خدتكم من لايكات و partage القناة فضلا وليس امرا، جزاكم الله خيرا. كنطلبكم انكم تبارطاجيو القناة، تخليو لختكم واحد like، ما خاسرين والو، like و partage القناة فضلا وليس امرا. وهنا كما كتشوفوا هذا راهم العنيبات اختي، العنب ديال السرير، عنب كحل. شوفوا تبارك الله حتى هو اول عام ليه، يعني لا غرسنا غير في هاد الوقيته ديال هاد العام اللي كيتحط فيها العنب. يلاه عنده تقريبا شي 4 شهور هكاك ولا 5 شهور تقريبا، ما عرفتش بالضبط، انما ما بين 4 حتى ل5 ديال الشهر. شوفوا تبارك الله كيفاش كيبان، ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا هنايا كانت واحد الوحيدة ما صدقاتش ماتت. شوفوا تبارك الله هذه حتى هي قداش، اللهم بارك. شوفوا وهذوك راهم الحامض والليمون والرمان، راهم الرمان مات، كلشي مات تقريبا، بقاو 1 2 3 4 5، 5 الرمانات اللي بقاو، انما الحامض ماتوا 3 والشي الاخر باقي. الليمون تبارك الله كله باقي، ما ماتت فيه حتى شي وحده. والعنيبات ها هما تما غاديين. بالنسبة للكرمات ها هما الكريمات تبارك الله، شوفوا كيفاش كيبانوا ما شاء الله. ولكن ما شاء الله ما شاء الله اشنو حاطين، تبارك الرحمن حاطين بزاف، اللهم بارك. وهنا غندورو نمشيو نشوفوا الزويتينات تما كيف دايرين، بلا ما نطول عليكم في العنب وفي هادشي الفوقاني. موضوعنا هو الزيتون، تعالوا نمشيو عنده ونشوفوا اشنو الجديد اللي فيه واشنو درنا من بعد ما داويناه. تبارك الله شوفوا، لاحظوا معايا ما شاء الله. شوفوا الغرسه، الشجرة ديالها كيفاش كتبان. الشجرة تبارك الله كتبان خضراء، الورقة عفوا، الورقة ديالها كتبان خضراء. شوف ما شاء الله. وهذه والله ما كاين شي فلتر، راه كنصور لكم نيشان. شوفوا تبارك الله كيفاش كتبان. ها بيني وبينكم دابا هذا واش ما نستاهلش انا الدعم، ما نستاهلش انا partage القناة، ما نستاهلوش حتى حنا شي لايكات، شي داعم، شي لعيبة فحال ما هكا. علاش لا؟ شوفوا والله حق الله العظيم قسما بالله الا كندير فيديو وماشي من نيتي انني نتخلص عليه ولا ندير عليه شي حاجة، كنبغي نشارك معكم هادشي اللي كندير هنا وبس. والله ما كنوي انني نتخلص منه قسما بالله. الا دابا واحد 3 سنين وانا دايرة هاد القناة، مرة وحده تخلصت منها، اقسم لكم يمينا الى خطره وحده اللي تخلصت منها، من غيرها والله ما كاينه شي حاجة. علاش دائما كنقول لكم بارطاجيو ليا القناة، like، علاش لا؟ ما خاسرين حتى شي حاجة، والحمد لله هذا من فضل الله. شوفوا تبارك الله تبارك الله ما شاء الله. لاحظوا معايا الشجرة كيفاش دايرة. اللهم بارك. شوف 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 شوف, شوف, شوف. تبارك الرحمن. والدوده ما بقاتش والو، تقول من بعد ما داوات ما بقاتش فيه الدودة. الارض من بعد ما حرثناها اخر مرة، شوفوا تبارك الله راه واخا باقا نقية غير في داك النجم اللي كاين، ولكن باقا الارض نقية، ما ناض لا ربيع لا حتى شي حاجة. الحمد لله هذا راه من فضل الله. شوفوا تبارك الله هذه شنو حاطه حتى هي ما شاء الله عليها. راه كما كنقول لكم دائما راه ماشي من الساهل انك دير واحد الحاجة وتقد بيها. وفي اول عام عنده عام او 3 شهور او 4 شهور عفوا، وكتلقاه تبارك الرحمن حاط بحال ما هكا. شوف، اللهم بارك، شوفوا شوفوا، تبارك الرحمن. ها شوفوا الخير ما شاء الله، شوفوا. اللهم بارك. الحمد لله. نقدر نشوف لكم شي شجرة اخرى اللي حاطه بحالها حتى هي ونوريها لكم، علاش لا. ها هي، باش ما تقولوش ليا كتصوري لينا شجرة وحده. ها انتم شوفوا ما شاء الله، شوفوا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا كيكون حاط هاد العنيكيد بحال ديال العنب، ها شي بحال عنكود ديال العنب هكاك هو. ها شوف ما شاء الله، ها انتم ها شوفوا تبارك الله. هذه حتى هي، شوفوا اللهم بارك. ها الحمد لله، هذا من فضل الله. شوفوا ها علاش كندور كنصور لكم مثلا 4 شجرات 5، باش ما تقولوش انني كنصور شجرة وحده. قسما بالله ما كنصور شجرة وحده، كنصور يعني اي شجرة بانت لي عامرة كنصورها. ايوا راه ماشي كامل هادشي اللي كتشوفوا فيه حاط، ولكن ماشي كله حاط بهاد الطريقة هذه اللي حاطين بها شي شجرات. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، شوفوا الخير تبارك الله ما شاء الله. ها هذيك حتى الشجيره تبارك الله، هذه تكات، هذيك حطات دوك الجراف ديالها تحطوا في الارض، والحمد لله. هذا من فضل الله سبحانه، اللهم لك الحمد. ومن هنا كنقول لكم بالسلامة عليكم، والى فيديو اخر ان شاء الله بحول الله. وما تنساوش خدكم من لايكات و partage القناة فضلا وليس امرا. كنقول لكم في اول فيديو وفي اخر الفيديو كنطلبكم انكم تبارطاجيو لي القناة، جزاكم الله خيرا، والى فيديو اخر ان شاء الله.